الصباح. Good morning. ما تطلع بالكاميرا إذا وجهك بعد تعبان. Good morning. يلا قومي صحصحي نعمل ميك اب. شنطة يلا قوم. Good boy. يلا هتفرح لهونك لهونك. يلا قوم. فرحة تحبك. ايه يلا قوم ما تشتغل قوم. يوهو حبيبي يلا ديلو هاي بيبي. صحتين شو بتحب تقلي قبل كليب؟ بدي اقول لك بيبي Yes. you are amazing حبيبي and you will make an amazing video clip للناس تستمتع بهالانترتينمنت اور اللي عم تقدميه. يا بوبو. Time for makeup. Yes. 1 2 كتير حلو بس انت رجعتي ما لحقتك انا. طلع على ايدها طلعت ما رجعتي انا ما لحقت. يلا رح نعيد.